Herzlich willkommen bei Herzlich Deutsch. نسمع كده مع بعض. Kapitel 1, Aufgabe 16a. Länder und Sprachen. Länder und Sprachen. بلاد اللي هي مصر وليبيا وألمانيا تمام؟ وسبراخن كل بلد بتتكلم إيه؟ Länder und Sprachen. Länder und Sprachen. Bulgarien, Bulgarien, Bulgarisch. Bulgarisch. Ja. China, Chinesisch. Chinesisch. Dänemark, Dänisch. Dänemark, Dänisch. Großbritannien, Englisch. Frankreich, Französisch. Frankreich, Französisch. Griechenland, Griechisch. Italien, Italienisch. Japan, Japanisch. Die Niederlande, Niederländisch. Marokko, Arabisch. Portugal, Portugiesisch. Russland, Russisch. Spanien, Spanisch. Die Türkei, Türkisch. Ungarn, Ungarisch. هنا هو بيعلمني ازاي انطق التتابع ده شين عاديه، وازاي انطق التتابع ده واسحب شفايفي لورا وانا بنطقه زي ما علمتكم زمان، زي ما علمتكم المره اللي فاتت. ازاي انطق التتابع ده شين عاديه، وازاي انطق التتابع ده برضو اسحب شفايفي لورا. التتابع ده الاس سي ها شين عاديه، والتتابع ده بسحب شفايفي لورا، والتتابع ده بنطقها شين عاديه. يعني الكلمه دي بيلتقي فيها شين وشين. جريشش، واحده منهم اخد شفايفي لورا، وواحده منهم شين مطلع شفايفي عادي خالص. وناخد بالنا انه البلاد كلهم ما بتاخدش اداه تعريف. في حاجه في الالماني اسمها اداه تعريف، ديت اداه تعريف تمام للمؤنثه. البلاد كلهم ما بياخدوش اداه تعريف، هم ضمنا متعرفين باداه تعريف محايد. هنعرف بعدين اداه التعريف المحايد. لكن في بلاد بنراعي فيها اداه لان هي مش محايد. تركيا مؤنثه، فبنحط لها الاداه دي. وكذلك دي نيدرلاند، حلو الكلام، بنحط لها اداه دي. وكذلك برضو شفايس مؤنثه. وفي حاجات تانية، بلاد تانية مذكره. Kapitel 1, Aufgabe 17a. Phonetik. Schweden, die Schweiz. Russisch, Englisch, Arabisch, Türkisch, Polnisch, Ungarisch, Französisch. Sprechen, Spanisch. Sprache, Spanien. Beispiel, Spielen. هو هنا بيعلمني ازاي انطق التتابع الش لما بيبقى اس سي ها بنطقه الش، ولما يبقى اس بي او اس تي طبعا بنطقه شب. تعالوا نكمل الجمل دي من غير ما نسمع. تمام؟ Was ist Ihre Muttersprache؟ ايه اللغه الام لحضرتك؟ Ihre ديت هي اداه الملكيه لصيغه الهيفلشتايف، لصيغه الاحترام، سواء كنت بخاطب مفرد او جمع. ايه
الموتا يعني موتا لغه الار يعني شبراخه، اللغه الام. ايه هي اللغه الام لحضرتك او لحضراتكم؟ طبعا اكيد هيبقى بيخاطب يعني مفرد على الاغلب. تمام. هنا احط انهي حروف؟ Sprechen Sie Russisch? يعني السباق انهي حرف؟ اس السباق بي. اس بي، جميل. طيب، وهنا السها اس سي ها، وهنا السباق اس جروس. Welche Sprache بي. sprechen اه، Sie؟ عشان نومن الجمع. عشان ده اسم، واتفقنا ان كل الكلمات الالماني اللي اسماء بتبتدي بحرف كبير، وديت Sprechen السباق برضو بس klein. بس كلاين يعني صغير. سبريشن زي، برافو. طب وديت ما دي قلناها. احنا قلنا هنكتبها تاني، ها، يلا قول. اس جروس علشان احنا في اول الايه؟ احنا في آه. اول الجمله، تمام. Sprechen بنسقط في امتحان Sie الكتابه بسبب الحروف الكبيره والصغيره، ها. وديت اس السها سي ها، كده Russisch. يعني. تمام. جميل. وديت السباق Sprechen Sie حرف كبير برضو عشان خاطر احنا في ايه؟ في اول ja. الجمله. وبولنش، بولندي. Ja. Polnisch. مم. جميل كده، جميل. تعالوا نسمع الحوار الجميل اللي جاي ده. Kapitel 1, Aufgabe 18a. Ihr und wir. ركزوا في الفرق ما بين فين بتنطق ازاي وتشيشيان بتنطق ازاي، مع ان هم فيهم نفس المقطع اي اي. اتفقنا ان احنا بنتكلم الماني، خلاص مفيش اي واي، ها، مفيش اي واي، ها. تمام. اي اي اللي هي فين وتشيشيان، اللي هو المقطع ده والمقطع ده هيتنطقوا نطق مختلف مع ان هم نفس الحروف. Hallo, ich bin Susanne. Hallo, ich bin Marie. Das ist Adam. Woher kommst du, Susanne? Ich komme aus Österreich, aus Wien. Und ihr? Woher kommt ihr? Wir kommen aus Tschechien. Ah, aus Tschechien. Wohnt ihr in Prag? Ja, wir wohnen in Prag. Was macht ihr hier in Berlin? Wir lernen Deutsch. Toll. Welche Sprachen sprecht ihr noch? Wir sprechen Tschechisch, Englisch und ein bisschen Russisch. Und du? Ich spreche Deutsch, Englisch und auch ein bisschen Russisch. Du sprichst Russisch. Interessant. اخدتوا بالكم في الفرق الاول بس قبل ما نشرح الباراجراف، الديالوج؟ اخدتوا بالكم الفرق ما بين النطق بتاع تشيشيان وفين مع ان هم نفس الحروف؟ تمام. بصوا بقى، طبعا هنا بيقول لها انا سوزانا، انا ماري، وده ادم. انت جايه منين يا سوزانا؟ انا جايه من اوستراليش، تحديدا من فيينا. وانتوا انتوا جايين منين؟ من انهي بلد؟ احنا جايين من تشيك. يا من تشيك، انتوا ساكنين في براغ اللي هي عاصمه تشيك يعني. اه، احنا ساكنين في براغ. Was machst du hier in Berlin؟ بتعملوا هنا ايه في برلين؟ Wir lernen Deutsch. تقول يا حاجه عظيمه قوي. welche Sprachen sprichst؟ خد بالكم sprichst اهو، رجعت الايه اهي تاني لان احنا في ايه، ما احناش في ايوه sprichst. اس وزي. sprichst بتاعت sprichst بتاعت ايه؟ بتاعت اي وزي واس ودول. حلو الكلام؟
انتوا بقى ايه اللغات اللي بتستخدموا بتكلموها؟ نوخ هنا دي بتستخدم في السؤال كده، بمعنى ايه؟ ايه بقى ها؟ ايه بقى السؤال اللغات اللي بتتكلموها؟ Wir sprechen Tschechisch، هي صعبة شوية. انجلش und ein bisschen يعني شوية على خفيف. روسيش und du وانت. سوزان وانتي. سوزانا بتقول ich spreche Deutsch, Englisch und auch ein bisschen Russisch. Du sprichst Russisch? Interessant. جميل. عايزين هنا نركز جدا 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 في التمرين ده. التمرين ده بيعلمني اول قاعده في حاجه اسمها ذاتس باور. رتب او كمل دي fehlenden Wörter aus هنا. هنا فيها كلمات هنحطها هنا. مش دي الفكره خالص. الفكره ان احنا عايزين نشوف fehlenden Wörter، طبعا اللي هي الناقصه، يعني الكلمات الناقصه. عايزين نعرف حاجه اسمها ذاتس باور. عايزين نبتدي ناخد اول قاعده من قواعد بناء الجمله الالماني، حاجه مهمه جدا جدا يا شباب. عندي Aussage Satz يعني جمله خبريه. الجمله الخبريه دي بيجي فيها شيء ما ايا كان هو ايه، بيحتل المرتبه الاولى في الجمله. ممكن يكون ضمير، ممكن يكون كلمه، ممكن يكون كلمتين، ممكن يكون جمله، ممكن يكون ظرف، ممكن يكون جمله وجمله تابعه لها، ممكن يكون مليون الف حاجه. المهم ان هو شيء ما لا يمكن فصله من كلمه، من كلمتين، من اكتر. بعد هذا الشيء ما يخلص لازم يجي الدور على الفعل المتصرف مع الضمير. لازم يجي الدور على فعل متصرف مع الايه؟ الضمير. لو الضمير، خدوا بالكم يا شباب، خدوا بالكم، لو الضمير سبق الفعل هيبقى الفعل اهو والضمير متصرف معاه وخلاص. لو في حاجه هنا جت مكان الضمير هنصرف الفعل مع الضمير وهنجيب الضمير نمره 3 هنا. حلو الكلام؟ دي في الجمله الخبريه العاديه. عشان كده قال wir kommen aus Tschechien. Wir wohnen in Prag. تمام؟ نفس الفكره هي هيجي في المرتبه الثانيه صيغه سؤال. هنا في المرتبه الاولى صيغه السؤال ديت بفراجا فوتا في فوتا. بتبتدي دايما، اغلبهم كلهم بيبتدوا بحرف الفي. تمام؟ وممكن السؤال ده يتكون من كلمتين. اي اللغات تتحدث انت؟ اي لغات تتحدثون؟ هنا اداه السؤال كانت كلمتين، بعدهم على طول ما تقوليش دي الكلمتين والفعل جه في المرتبه الثالثه. لا لا لا، دول كلهم على بعضهم كده هنعتبرهم ان هم مرتبه. welche Sprachen اي اللغات تتحدث انت؟ sprichst ihr او sprichst du. حلو الكلام؟ woher kommst du. تمام؟ عندي بقى في الالماني لما اكون سؤال اجابته نعم او لا، ما بستخدمش فعل مساعد زي الانجليزي do you كذا كذا. لا لا، بجيب الفعل على طول في اول مرتبه. wohnt ihr in Prag. wohnst du in Prag. فهمتوني؟